la présentation du programme au lycée. دونك كيف ما كنتو طلبتوا مني نخدم معكم الدروس ديال السانكيام، يعني واخا الصيف ما غاديش يقد انني نخدم دروس كاملين حيت هما بزاف، وهاد الدروس هادو عندهم علاقه يعني مرتبطين بزاف مع الدروس ديال السيزيام. يعني اللي ما شدش هاد الدروس ديال السانكيام ملي يلاه عينو يبغي يخدم دروس ديال السيزيام غيلقى عنده مشكل. يعني ما يمكنش نتا يا ربي تكافى مع الدروس ديالك ديال السيزيام ولا تولي ترجع لا باز الاولين والقواعد ديال السانكيام. دونك انا في هاد البروغرام في هاد البريزونطاسيون التقديم غنقدم لكم جميع الدروس اللي عندكم اللي غادي تقراوهم العام الجاي في السانكيام. غادي نخدموا منهم شي حاجات يعني البديه ديالهم اللي ممكن تشدوا، حيت ما غاديش يعني هاد الشهرين ديال الصيف ما غاديش تقد انني نخدم معكم البروغرام ديال العام كامل. غادي نبداو البديه ديالهم ملي غنبداو حنايا باش تلقاو راسكم بعدا شادين شي حاجات اساسيه. وبالنسبه لهاد المراجعه ما غاديش تضيع، يعني هي نيت مرتبطه بدروس ديال السانكيام. دونك هنا ترون كومان. اولا عندنا بروميير سيمستر، انا رتبت لكم هاد الشيء. الدوره الاولى بروميير سيمستر، الدوره الاولى شحال فيها من موديول، شحال فيها من موديول يعني كل موديل فيه الدروس ديالو. عندنا الموديول 1 موديول الاول، يعني هنايا شنو غادي تقراو في الموديل الاول. يعني قبل عندكم نتوما 3 ديال لي رومو غادي تقراوهم، ولكن قبل ما غادي تقراوهم غادي تقراو واحد القواعد. دونك اولا شنو غادي تقراو؟ لي جونغ دو تيكست، غادي تقراو لي جونغ دو تيكست. يعني شنو هما لي جونغ دو تيكست؟ انا بارونتيز درت لكم. غتقراو لو رومون، غتقراو لي كاركتيرستيك ديالها باش كتميز، غتقراو لا بويزي، لو تياتر، يعني غتقراو غير البديه. المهم يوريوكم هنا راه كاين كتاب كاين لي رومون وكاين كتاب ديال السانكيام كيتباع، يعني ضروري خصكم تشريو داك الكتاب حيت كاين اللي كيعتمد غير على كيشري غير روايات، ولكن كتاب تشوفوا القواعد باش تتبعوا شنو غادي تقراو. يعني ما تبقاوش غير غاديين هكا عشوائي، تتبعوا. دونك هاد لي جونغ دو تيكست انا يبينوا لكم شنو هما لي جونغ، لو رومون، بويزي، تياتر، وكاينين بزاف. المهم على حسب كل استاذ شنو غادي يقريكم في هاد لي جونغ دو تيكست ولي كاركتيرستيك ديالهم، يعني باش كيتميزوا الصفات ديالهم. تخدموا عليهم دي برودكسيون ايكريت، ممكن تعطيو شي حاجات. هذه اول حاجه تبداوها. من بعد غادي دوزو لي تيب دو تيكست، من بعد غادي دوزو هنا غادي تعطلوا واحد شويه في القرايه، حيت لي جون دو تيكست بزاف غير يبينوا لكم كاين رومون، كاين هادي، كاين هادي. هنا لي تيب تبداو تقراوهم، يعني تعرفوها هما لي تيب دو تيكست. هما مثلا ناراتيف، ديجا نتوما عارفينو، قريناه في لا نوفيل يعني الحكي. ديسكريبتيف يعني الوصف، تقراو لو تيب ديسكريبتيف. ارغيمونطاتيف هذا هو الاساسي، من بعد يعني هذا هو اللي تحتاجوه في السانكيام، هو لو تيب ارغيمونطاتيف. دابا تقراو ناراتيف، ديسكريبتيف، ارغيمونطاتيف، كاين اكسبليكاتيف، انجونكتيف، كاين يعني الامر، الشرح. المهم كاين بزاف لي تيب. ملي غتقراو لي تيب دو تيكست ها العناوين ديالهم، يعني دابا تركزوا، ماشي بحال داك لي جونغ غتقراوهم وصافي. دابا تركزوا على لو تيب نيجاتيف. اول حاجه تبداو بها لو تيب نيجاتيف، تحبسوا عتبداو تقراو لو تيب نيجاتيف. شنو غتقراو فيه؟ ايدونتيفيي لي كاركتيرستيك دو تيكست نيجاتيف. غتبداو تقراو لي كاركتيرستيك يعني الصفات باش كيتميز ليا تيكست نيجاتيف. يعني عطيتكم واحد ليكستري شي نص فيه يعني نيجاتيف حكي، غتبداو تقراو تشوفوا باش كيتميز التيكست نيجاتيف، شنو هما القواعد اللي كنستعملوا فيه. المهم هادشي اللي غتقراو. بالنسبه للونغ القواعد انا نخليهم حتى الاخر، ملي غنسالي الدوره الاولى غنعطيكم القواعد كلهم لونغ ديال القواعد اللي غتقراو في الدوره الاولى. بالنسبه للانشاء ديال هاد لو تيب ناراتيف شنو غادي يعطيكم الاستاذ؟ ايماجيني لا سويت دان ريسي. غادي يعطيكم واحد لو ريسي نص، نتوما ديروا له الكماله ديالو وريديجي ان تكست ناراتيف، ويعطيكم سوجي موضوع اللي نتوما غتصايبوا. يعني يعطيكم انشاء تكست ناراتيف، يعني في الامتحان غادي يكون عندكم تكست ناراتيف الحكي. هنا هذوك الجمل اللي كنا كنستعملوا راه تحتاجوهم، ولكن هي في هذا لو تيب هذا. من بعد غندخلوا لو تيب ديسكريبتيف، الوصف. تبداو تقراو وتحبسوا، يعني تحبسوا عاوتاني في لو تيب ديسكريبتيف. غيعطيكم نص فيه الوصف، تقراو ايدونتيفي لي كاركتيرستيك دو تكست ديسكريبتيف، غتجبدوا المعلومات اللي تتعلق تكست ديسكريبتيف باش كيتميز. ديكرير اون ادوبتون ان بوين دو في، يعني غادي توصفوا ديكرير اون كاتاستروف ناتوريل، غادي توصفوا يعني شي كارثه طبيعيه تبدا توصفها، مثلا شي زلزال ولا شي حاجه، وتبقى تعطي الوصف ديالو. المهم شي تكست. المهم يعطيكم انشاء عنده علاقه بالوصف، ويعطيكم انشاء عنده علاقه باش تيب ناراتيف يعني الحكي. هنا عدوزو لو جونغ يعني لو تيب ثالث، تقراو لو تيب ارغيمونطاتيف، حجاجي فيه لي زارغيومون.
هنا هاد لي تيب بحال كضربوا عليهم طليله كيعطيوكم الانشاء ديالهم، ولكن في السيزيام عاد تركزوا على لو تيب ارغيومونطاتيف، عاد تخدموا لي رومون الانشاء اللي يكون عندكم في الامتحان الجهوي ارغيومونطاتيف. الا ما خدمتيش عليه من دابا هاد لو تيب ارغيومونطاتيف وتكتب جمل فيهم يعني لي زارغيومون كيفاش كتقنع شي واحد، كتعطي لي زارغيومون قواعد، راه ما غاديش السيزيام وعاد تشد جمل، ولا تمشي لليوتيوب عاد تاخذ داك الجمل راه العالم كامل واخدهم، راه كلشي واخدهم من اليوتيوب. يعني خصك تفهم الطريقه وتبدا تخدم على راسك من دابا الا بغيتي تجيب شي نقطه زوينه في السيزيام، حيت راه دابا تاسعه راه نتوما تنجحوا باش ما عطا الله، ولكن ملي تمشي لليسي راه النقطه ديالكم هي اللي كتحدد المستقبل، هي اللي غتدخلك لواحد ليكول، ماشي انت تجيب 10 وشنو غدير نمشي انا لافاك، راه غتمشي تقلب على شي مستقبل زوين، غتمشي لي زيكول اللي غتقبلك خصها تقبلك بالنقطه. دابا النقطه ولات مهمه بزاف، اما غير عاد نقولوا تنجح ب10 ولا 11 ولا 12 راه ما عاد دير لك حتى شي حاجه، غتخليك غير كدور في بلاصتك، ها انت واخد الباك وانت معذب. اذا تخدم على راسك من دابا وما فيها باس. راه الصيفيه راه عييتو، ولكن ماشي لدرجه انك ما غاديش تقرا، تقول تجي العام، راه يجي العام راه كيكون عندك بزاف المواد، ما كايناش غير الفرنسي، راه عندك مواد مهمين. يعني راه من دابا خصك تبدا تشوف شي شويه، يعني نص ساعه في النهار ديال القرايه ما غادي دير لك حتى شي حاجه. لا ماشي كاين اللي لا انا نتسارح في الصيف، علاش تسارح؟ جو كنتي كتريب بالجبال باش غادي تسارح؟ تسارح على سرح النهار كامل، ما طلعتش على التيك توك، زعما داك التيك توك هو اللي تسارح انت فيه. المهم ما علينا. دونك هنايا عندنا لو تيب انجونكتيف، عاوتاني كتقراو لي كاركتيرستيك ديالو. ضوئيني الامر كتعطي نصائح، ولا الامر دوني دي كونساي صايب نص فيه النصائح. ريديجي ان تكست انجونكتيف. المهم هنا كتقراو لي تيب، هنا كتقراو لي تيب، وانا عطيتكم الخدمه اللي غادي نخدموا بها باش ملي نبدا نعطيكم الدروس ونخدموا تعرفوا نعطيهم لكم بالترتيب. الترتيب ديال هذا لو بلان اللي درناه يعني على حسب لو بروغرام، حنا غاديين بالبروغرام، غادي نخدم معكم بالطريقه دي باش ما نمشيوش عشوائي، باش نعرفوا شنو خدمنا شنو ما خدمناش. وفوق ما دخلتي اليوتيوب يعني عندك اليوم الكونيكسيون ما عندكش راه تلقى دروس. هي كما قلت لكم الصيف كامله ما غاديش تقدر انني ندير دروس حيت عندكم بزاف ومن دابا وانتم كتخدموا. دونك عندكم سي ليماج ولا لافيش، غتقراو ليماج غتقراو لافيش بون ديسيني، هادو غتقراو من ورا لو تيب. يعني غتقراو لي جونغ غتقراو بي لي تيب، غتقراو سي هذيك ليماج ولافيش بون ديسيني ليماج قريتوها في الثامنه، ودي غتقراو لا بويزي. ما عطيتكمش دروس اللي فيهم القواعد اللي فيهم حيت بزاف، هادو تندخلوا اليوم وتشوفوا المهم هادشي اللي غتقراو في الدوره الاولى الموديل 1 الموديول 1. بالنسبه للونغ القواعد اللي عندنا في هذا الموديول، هذا في الموديول 1 اللي مازال هو في الدوره الاولى، قواعد عندنا لي طون دو ريسي. يعني دابا نتوما كتقراو النصوص اللي عطيتكم النصوص، اما القواعد اللي يكونوا عندكم واللي تحتاجوهم هادو كلهم فوتوكوبي عندكم في السيزيام. يعني اللي عايد هما في السيزيام كيزادوا شويه في فخرات شويه كيصعبوا على حسب لي غومو كيكونوا صعاب. دابا هاد الدروس هادو هما اللي كاينين في السيزيام، يعني من دابا نبقاو نشدوهم تلقى راسك ما عندكش مشكل. يلاه في السيزيام تكافاو مع البرودكسيون الانشاء كيفاش تخدموه. دابا غتقراو لي طون دو ريسي. لي طون دو ريسي هما اللي قريتهم معكم خدمناهم في التاسعه. يعني لي طون دو ريسي اللي هو لامبارفي والباسي سامبل ولي فالور. لو شون ليكسيكال يعني الحقل الدلالي، لا ميتافور غادي داخله في لي فيغور دو ستيل مهمين بزاف، يعني اهم درس بعدا هو لي فيغور دو ستيل. لا كاركتيريزاسيون الدرس ما نعطيكم العناوين هادو راه غنقراوهم ونخدموا معكم كلهم الشرح تمارين جمل كيف ما كنخدموا الدروس العاديين. لي بوين دو في يعني الفوكاليزاسيون انترن اكسترن ديك الرؤيه غتقراو هاد الدرس. لي زانديكاتور سباسيون طومبوريل المؤشرات ديال المكان وديال الزمان حيت كتحتاجوهم تخدموا بهم في لي برودكسيون. لي ليان لوجيك ادوات الربط. لو شيما دو لا كومونيكاسيون ولي ريجستر وكاينين بزاف وكتبت المهمين انا ولكن كاين بزاف. دابا داكشي بالنسبه للموديول الاول، يعني غتقراو لي جونغ، بي لي تيب، سي لا بويزي بلوتون، سي لا ليماج، ودي بويزي. دابا الموديل 2 مازال في الدوره الثانيه الاولى، هذا الموديل 2 مازال في الدوره الاولى بروميير سيمستر. غتقراو دابا غتدخلوا للمعقول، غتقراو لا نوفيل رياليست، غتقراو لا نوفيل رياليست. عندكم ثلاثه ديال لي غومول غتقراو. اول وحده سميتها اوشون، يعني هذه شنو هي خصنا نقراوها ونخرجوا التحليل ديالها والريزومي ديالها وكل شابيتر فيها شنو فيه والقواعد اللي فيهم والانشاء اللي فيه. المهم روينه هي هذه. دونك لوتور ديالها غاي دو موباسون، غاي دو موباسون وشون. هذه اول وحده غادي تقراوها، هذه راه كاينه عندكم في الكتاب واللي يشريها هكا رومو حسن. صافي هذه اللي غتقراوها وقواعد وفيها بزاف، ما كتبش داكشي اللي فيها كامل حيت غتقهموا وتخلعوا.
دوزو دابا للدوره الثانيه. ملي غنوصل معكم الاوشون انا نعطيكم عاوتاني شنو غنقراو فيها. المهم انا عطيتكم الدوره الثانيه كنكملوا قرينا موديل 1 موديل 2 في الدوره الاولى. الدوره الثانيه غندخلوا نيشان شنو موديل 3. يعني كاينين جوج ديال لي موديل في الدوره الاولى وجوج لي موديل في الدوره الثانيه موديل 3. هاد موديل 3 شنو غتقراو لا نوفيل فونتاستيك ماشي لا نوفيل رياليست حقيقيه. غتقراو لا نوفيل فونتاستيك. يعني هاد لا نوفيل فونتاستيك يعني اسطوره شي حاجه خياليه ماشي حقيقيه اسطوريه. اسطوره يعني كيكون فيها الخيال شي حاجه داخله في الخيال. سميت هاد لا نوفيل اللي غادي تقراوها سميتها لو شيفاليي دوبل ديال تيوفيل غوتيي. يعني شنو سميتها لو شيفاليي دوبل. كاينه حتى هي في الكتاب ديال السانكيام وتشريوها رومون يعني هكا صغيره حتى ما تبقاو متقلين بالكتاب ديما غادي نبيه. دونك هي هذا هو هذه التصويره ديالها بحال هكا. وكاينين بزاف ديال كيفاش تتباع. المهم هي هذه هي الثانيه اللي غتقراوها في الدوره الثانيه. هذه الثانيه اللي غتقراوها في الدوره الثانيه. فيها بزاف ديال القواعد فيها بزاف ديال الانشاءات فيها ما كتبتش شنو غنقراو فيها. هذيك ملي غندخل لكم لهذاك الرومون غنكتب ديك الساعه شنو محتاجين فيها شنو نقراو. من بعد هذا اخر موديل في الدوره الثانيه موديل 4. شنو غتقراو لا كوميدي. اذا نتوما شنو قريتو في الدوره الاولى لا نوفيل رياليست. غدوزو للدوره الثانيه غتقراو هذيك لا نوفيل فونتاستيك. والاخر حاجه في العام الاخر اخر حاجه غتقراو لا كوميدي في الدوره الثانيه اخر حاجه. هاد لا كوميدي شنو سميتها شنو سميت القصه لو بورجوا جونتيوم. هما راه كاين عندكم الكتاب 5 ولكن غيدير لكم 3 تقراو 3 في العام. لو بورجوا جونتيوم هما صغار ماشي بزاف زعما. موليير ديال موليير. شكون اللي كتبها لوتور يعني موليير. هذه هي الصوره ديالها لو بورجوا جونتيوم. دونك نتوما عندكم 3. اول حاجه غتقراو اوشون يعني وكاينه لا فيسيل لا نوفيل فونتاستيك ولا كوميدي. عندكم 3 هادو. ما عطيتكمش شنو غتقراو في النصوص ديالهم شنو القواعد اللي فيهم حيت ملي غندخل كل وحده غنكتبها شنو خصني نقري فيها شنو خصني لي ريزومي اللي فيها لي فيغور دو ستيل ونبداو نخدموها. عطيتكم انا بالديتاي غير ديال الموديل 1. موديل 1 شنو في الموديل 1 فيه لي تيب ولي جون. دونك انا دابا صافي هذه الدوره الاولى سالات ومبروك النجاح. الا تبعتوا بهذه الطريقه هذه وخدمنا وبقينا غاديين خطوه خطوه وبشويه بشويه غادي تنجحوا. هو النجاح مضمون ولكن النقطه هي اللي اساسيه. دونك حنا غادي نخدموا بهذه الطريقه هذه. ملي غادي يجي العام غادي يكون عندكم بزاف ديال التخراج الانشاءات لي برودكسيون. غادي نكون شي حاجه انا منهم ديجا خادمها معكم شي حاجه ما غاديش نكون خادمه على حسب كل استاذ ديالكم شنو غادي يعطيكم في البرودكسيون يعني كتكست نغاتيف هذه شنو غادي يعطيكم. ديك الساعه غادي تكتبوا لي تخليو لي في لي كومونتير شنو عندكم يعني تكتبوا لي على قبل يعني مثلا لكم اليوم تكتبوا لي داك النهار اللي مشيت تكون عندك لا غدا تخليو لي الوقت هذاك البرودكسيون غادي نخدم معكم كيف ما كنخدم معكم لي برودكسيون ديال هذا العام هذا ديال التاسعه. نعطيكم جمل نقادوهم ونخدموهم. عولوا شي شويه يعني تحركوا شي شويه وانتم تولفوا على القرايه. راه نتوما مش حال نتوما ناعسين. ودابا بغيتكم تبدلوا وتدخلوا لليسي بصفحه جديده يعني انت كشخصيتك تبدل تولي غير كتعرف غير القرايه. عندكم واحد 3 سنين في الليسي هي اللي تحدد المسار ديالك والمستقبل ديالك. يعني انت ما كيمنعش تلعب وتضحك ودير كل شيء ولكن في نفس الوقت ما تهملش القرايه يعني باش تجيب نقطه زوينه اللي تبقى مرتاح حياتك كامله.